السلام عليكم، صباحكم بخير. تم تصميم موقع لتهنئة مواليد ذكور وإناث. كل اللي عليك بس تدخل على كروم أو سفاري، تكتب مساعد الشرارة، تفتح أول رابط، بعدها تنزل تحت لين تحصل مكتوب تهنئة مواليد جدد. عندكم أكثر من تصميم، تصاميم تهنئة مولود وتصاميم بشارة قدوم مولود، يعني بس تشوف اللي عندك. هذه هي كاملة، فيه للذكور وفيه للإناث. مثلا عندك بشارة قدوم مولودة، تختار مثلا هذه التصميم أنبتها نباتا حسن، تروح تكتب اسمها، يعني تطبق نفس اللي مكتوب، اسم المولودة مثلا نورة بنت مساعد زي كذا، وتكتب اسمها بالإنجليزي هنا نورة بنت مساعد بالشكل هذا. بعدها بعد ما تعبيها اضغط عرض، راح يطلع لك التصميم بالشكل هذا، اضغط عليه مطولا زي كذا وحفظ الصورة. هذه بشارة قدوم مولود. طيب تهنئة قدوم مولود أو مولودة، مثلا تنزل تحت هنا، اختار مثلا هذه تهنئة، تكتب اسم المولود مثلا ليث بن مساعد واسمه بالإنجليزي، وهنا تكتب اسم اللي هنى بالمولود، يعني مثلا أنا بهني شخص راح أكتب اسمه هنا تحت، مثلا ليث، نكتبها لكم ليث بن مساعد زي كذا، مساعد، تحت بالإنجليزي اسمه ليث بن مساعد. هنا مثلا بيهنيني خوي عبد الله الشراري زي كذا، واضغط عرض، راح يطلع لي التصميم بالشكل هذا. ايش رايكم؟ اعطوني ملاحظاتكم ويا ريت تنشرونها لاصحابكم.